إذا على بركة الله الحصة ديال اليوم غادي تكون حول لي سوليسيون إلكترونيك. غادي نعطيكم ليسونسيال ان ريزومي ديال الكور، الحوايج اللي مهمين اللي خصكم تعرفوهم. إلا كاين شي حاجة عندكم شي تساؤل ولا غادي تكليكيو على لا مان. أنا غادي تبان لي لا مان محجوزة ديك الساعة غادي ولكن تنظن بأن باش ما نطولش بزاف غادي تركزوا معايا مزيان باش غادي تاخذوا ليسونسيال في الكور، وراه كلشي على التمارين. راه التمارين هما كلشي. حنا غنعطيو الريزومي ديال الكور والسبت الحد ان شاء الله بحول باذن الله تعالى راه غادي نخدموا جميع الانواع ديال التمارين. اوكي، لا بروميير دي شونس اللي خصنا نعرف هما واحد المساله سميتها لي موليكول. لي موليكول تعرفوا البروميير اللي بكر بان قريتوا لي موليكول استاذ ما تجبدياش لي موليكول ما قريتهمش. هذا راه كاين فيكم اللي غيقول يا استاذ انا ما قريتش لي موليكول ترونكوما، ما قريناش كانت كورونا، ما كملناش البروغرام استاذ، ما تعرف لا موليكول لا من راسها من رجليها. واخا سيدي نفترضوا مثلا انك ما تعرفش لا موليكول من راسها لرجليها، شنو هو المعنى؟ تجلس في بلاصه قاتلكي ولا لا اوزيو؟ ما يمكنش. كاين اللي غيقول له استاذ عاود لينا لي موليكول دو اجيس كذا، لا يمكن، ما يمكنش لان وليدتي علاش لي موليكول ترونكوما. راه قبل ما نديرو لي موليكول تنديرو لي زاتوم، ومنين تنديرو لي زاتوم تنديرو لي زيا. سي سيستيم لي راه خدمنا فيه شهر. راه كاين هذا الكلام ديال القران ديال العام اللي فات درنا لي موليكول داكشي كثير. انا غنريزيمي، واذا كانت عينك في القرايه وبغيتي تقرا غادي تشد الريزيمي ديالي وغادي تدخلو للدماغ ديالك. سالمه استاذ تكل على الله. اوكي، غادي نعطيكم لاطوم ديال الهيدروجين. لاطوم ديال الهيدروجين هو هاد لاطوم ديال الهيدروجين. العام اللي فات كنا تنكتبوا هذاك لا ريبريزونطاسيون ديال لويس. انت غير اسمع وسع. هذاك الهيدروجين كيكون عنده وليداتي ان الكترون. غادي تحفظوا في هادشي هذا الله يرضي عليكم. غادي ناخذوا واحد لاطوم ديال الكلور. العام اللي فات تيكونوا دايرين به سبعه. هو كنا تنكتبوا ليه كلور 17 وتتكون هنا واحد العدد 35، ولكن هذا الشيء الله يرضي عليكم راه ما تنحفظوش. الكلور عنده 17 الكترون، هذا سميتو نومبر ديال لي زيليكترون. الكل ديال الترونكوما كنا تنديروا لا ريبريزونطاسيون ديال لي كوش كاع جوج. لا كوش ال 8 زائد جوج شحال 10 من 17 بقات لي ماذا 7. هذيك الطبقه الاخيره ديال الكلور فيها 7. هاد السبعه هادو كنا نسميوهم لي زيليكترون بيريفيريك، يكونوا في الطبقه الاخيره ولا سكون ابي لي زيليكترون دو فالونس. فين تيداروا هنا تنديروا 1 2 3 et 4 et 5 et 6 et 7. هادشي راه ما غيطلبوا لكم جدا، انا غير درت واحد لابرودكسيون باش تفهموا. هادشي غير شوفوا نسى. الهيدروجين عنده ان الكترون دو فالونس، كلور عنده 7 دو فالونس. مزيان. الا بغينا هاد لي زاتوم هادو يكونوا لينا اون ليزون، العام اللي فات قلنا هذا تيعطي ان الكترون وتيتشارك مع هاد الالكترون هذا معنا الهيدروجين عطى ان الكترون، كلور عطى ان الكترون، تيتشاركوا مع بعضياتهم باش يصيبوا لي واحد لا ليزون بالعربيه رابطه تيكون اش. هو شفتوا هاد الالكترونات بجوج اللي هنا تندير لهم عارضه بحال واحد الشريطه وتنجيو هنا تنديروا السائل بحال هكا. هاد هيبه قروطه. خليها بنتي واحد شويه ونعطيك الكلمه تهضري. هيبه قروطه زيدي يدك عطون شويه الله يجزيك بخير. اوكي، خلينا نمشي في الكور وان شاء الله ديك الساعه هانيه. عواطف تانتي عافاكم اللي هزوا يديهم خليو ابري الله يرضي عليكم حتى الابري ان شاء الله راه يندقني. اذا قلنا دي خليو الاسئله ابري الله يجزيكم بخير. اوكي شكرا.
قلنا بان هذا الالكترون مع هذا هادو تعطيونا واحد الخط. هذاك الخط هذاك هو واحد الرابطه تضرب بيناتهم. راه ينسير هاد الشكل ديال لا موليكول كنا نسميوه العام اللي فات لا فورميل ديفلوبي ديال لا موليكول. غادي نعطيكم 5 ديال الموليكول، 5، ولكن وزيت اوبليجي تحضرهم، خص تحضرهم. هادشي ما بقاش اللعب. شكون هما دي موليكول؟ كاين لا موليكول ديال كلورور ديدروجين، ها هي الله يرضي عليكم HCl، تتكون عارضه وحده بيناتهم. كاينه واحد العارضه بيناتهم، ماشي جوجات، عارضه وحده، ليزون وحده. خليني نهضر في هاد لا موليكول وعاد غادي ندوزو الاخرى. هاد العارضه اش فيها؟ فيها جوج الكترونات، جوج، يعني ان هاد العارضه راه فيها ان الكترون ديال الهيدروجين، وفيها ان الكترون ديال من؟ ديال الكلور. تعرفوا العام اللي فات في الاولى بكالوريا كاين دي زاتوم تيعطيو لي زيون بوزيتيف، كاين اللي تيعطيو لي زيون نيجاتيف. الا كاين عندنا شي ذره، شي اتوم معين ولكن تعطينا النيون بوزيتيف، تيتسمى ان اليمون الكترون بوزيتيف. هادوك لي زاتوم اللي تعطونا لي زيون نيجاتيف تيتسموا الكترون نيجاتيف. العام اللي فات شكون اللي تعطينا بوزيتيف؟ تعطيوها لنا لي زيون اللي تعطونا لا بيرت ديليكترون. ان اتوم الى فقد الالكترونات تعطينا دي زيون بوزيتيف. اما ان اتوم كي كابت لي زيليكترون، الكابتو بيان اون دي سي تانغان، تعطينا نيجاتيف. هادشي الكود العام اللي فات الله يرجع لكم. لاتوم الى كابت لي زيليكترون الكابت، لان تزادوا ليه لي شارج نيجاتيف، لان لي زيليكترون نيجاتيف غيعطينا النيون نيجاتيف. ان اتوم كي بير لي زيليكترون تعطينا لي زيون بوزيتيف. هذه خصها تدخل الدماغ. إلا مشينا للكلور العام اللي فات، الكلور كان تعطينا موان، والهيدروجين تعطينا ماذا؟ تعطينا بلس، يعني ان هذا غيعطينا نيجاتيف، يتسمى الكترون نيجاتيف. الكترون نيجاتيف. الهيدروجين اش يدير؟ تيعطي بلس العام اللي فات، تيتسمى الكترون كوا؟ الكترون بوزيتيف. اش غيوقع؟ هذاك الكلور اللي هو الكترون نيجاتيف، هنا الكترون نيجاتيف اش تيدير؟ تيكابتي لي زيليكترون. اللي غادي يوقع هنايا هو ان هذا الكلور هذا بحكم ان الكترون نيجاتيف اش غيدير؟ غيجبد عنده هاد الالكترون ديال الهيدروجين، غيقربوا حداه، غيشدو يقربوا حداه. يعني اللي غيوقع بحال هكا، تيكون عندي الهيدروجين هنا، تيكون الكلور هو هذا، عندي لو كلور لاطوم ديالو كاين حداه، حكم نيجاتيف اش تيدير؟ غيجبد، يعني ان هذا الالكترون غيقرب حدا الكلور، غيقرب حداه. وغنقول لكم واحد السر، ما تيجبدش الالكترون كامل، تيجبد واحد الجزء منه. مثلا اذا كان هذا فيه دائره هكا، غادي يخلي لي واحد شويه وغادي يجر واحد لاماس كبيره. مثلا اذا كان هنا الفوليوم ديالو 50، غيجر عنده 30، غادي يخلي لي 10. معنى ماشي غادي يحيدو ليه كامل، غادي يحيد يوتيليزاتور، غادي يحيد ليه واحد لابارتي ديال الالكترون، ماشي غادي يحيدو كامل، غادي يحيد غير اون بارتي. صافي دير كوا ان الهيدروجين غتبقى ليه اون بارتي، الاخر غادي يدي ليه بحال شي دري، خدا الحق ديالو اللي هو هذا، هو يشد من هنا الحق الاخر. الوغ اش غادي يبان هنا؟ غادي يبان بليس كما قلنا، كلور غادي يبان مو. ولكن بحكم ان تيدي ليه غير اون بارتي، تنجيو هنا تنديرو واحد دلتا وتنديرو دلتا. اشنو هو الفرق؟
بين هذه الكتابه وهذه الكتابه بلس موان، ولا غنديرو اش وكون نديرو داك الرمز اللي سميتها دلتا، دلتا بلس ودلتا موان. الا درتي دلتا تعني ان الهيدروجين فقد جزء من الالكترون الى ليبيري غير واحد لابارت. اما اذا درتي بلس كامله يعني فقد الالكترون برا. حنا اش قلنا؟ هذاك الكلور حاط الالكترون ديالو حداه، ولكن الالكترون الهيدروجين ما داش كامل، دا غير واحد الجزء منه. هاد لي ديتاي ديال جزء وما جزء والله يرضي عليكم راه كاين اساتذه ما تيجبدوش في القسم باش ما يمشكلكمش. واستاذ دابا الله يجزيك بخير، انا علاش غنعقل؟ غنقول لك علاش غنعقل. انا غنحيد هادشي كامل، حيد هادشي كلش. شتي هاد لاموليكول هادي اللي غنعطيكم ديال 10 سي عليك تبع مزيان الله يرضي على والديه، هي ديال 10 سي. غيقول لك الاستاذ ديالو بوزيتيف ونيجاتيف. عقل قلنا لك بان الكلور تعطي نيجاتيف، سير دير واحد هكا. هذا الشيء خص تحفظو، لان ربما العام اللي فات في ترونكوما ما قريتيش لي موليكول اون ديتاي. هذا غدير ليه بلوس، خصهم يتحفظوا، ولكن اللي ضروري خاصك دير هنا واحد دلتا واحد دلتا. الا ما درتيهاش صفر. وإلا قال لك هذيك الدلتا اش تتعني؟ قول ليه استاذ تتعني جزء من الالكترون، هذه سميتها الكلور، اكتسب جزء من شحنة الهيدروجين، وهذه تتعني الهيدروجين فقد جزء من ديالو. بحال الا انا دابا شوف، انا دابا عندي في يدي واحد الكميه ما فقدتهاش كامله، عطيتك انت شويه بقى ليا شويه، داكشي اللي بقى ليا انا هو دلتا بلس، وداكشي اللي ديتي انت هو دلتا موان. هادشي خصكم تحفظوه الله يرضي عليكم. هاد لا موليكول ما معاش اللعب. واستاذ زيد عطيني موليكول اخرين، ما كاين حتى مشكل اسيدي. غادي نعطيكم واحد لا موليكول ديال مثلا اش دوزو، اش دوزو الماء، الماء اش دوزو. الله يرضي عليكم غادي تحفظوا لا فورمي ديالها ديال ترونكوما. تيكون هنا هيدروجين وتيكون هنا اكسجين وتيكون هنا اكسجين. غتحفظوها بهذا الشكل. غير تقول لي انت استاذ علاش ما تكونش بحال هكا يا استاذ؟ علاش ما يكونش يا استاذ اش غادي يجينا هنا ويجي واحد الاش هنا ويجي واحد الاش هنايا؟ قلت لك هذه المسائل ديال جذع مشترك ما تدخلش في النقاش ديالها، ما تكونش بحال هكا. لا موليكول تاع دوزو غتكون بحال هكا، خصك تحفظها. انت ما قاريش البروغرام ديال ترونكوما، فوزيت اوبليجي تحفظ داكشي اللي غنقول لك، واخا على ضد الحفظ، ولكن راه اللي عطا الله هو انت ما قاريش، اذا غتحفظها. لا موليكول تاع دوزو غنعطيك لي موليكول اللي الاستاذ ممكن يلوحوا لك في الخط. هي هذه. غنمشيو للبلوس والموان. اش قلنا؟ الاكسجين اش تيعطي في السنكيام؟ نيجاتيف. الاكسجين خص دير له نيجاتيف هنا. الاكسجين تيعطي نيجاتيف، الهيدروجين تيعطي بوزيتيف، خصكم تحفظوهم. غتجي تزيد عليه هنا ماذا؟ دلتا، زيد هنا دلتا، زيد هنا دلتا. دابا كاين اللي غادي يدير هذه العمليه يقول لي اش اللي قلتي لي؟ قلتي لي الاكسجين نيجاتيف انا درتو، الهيدروجين بوزيتيف. ما تنساوش بان لا موليكول ديال لو سي اون موليكول نوتر. اشنو هي نوتر؟ العدد ديال شارج بوزيتيف خصو يبان ليا تمايا نفس العدد ديال النيجاتيف. شحال من شارج نيجاتيف كاينين؟ كاينين جوج، وهنا يلاه كاينه وحده. خاص تجي هنا ضربه ديال جوج، دير 2 ديال طا بليس ضروريه، لان عندك هنا دلتا موان. اسمحوا لي المؤلف فوق طونسيون، هنا عندك شحنه دلتا موان، شحنه دلتا موان، جمع هذه مع هذه ولاو جوج دلتا موان، كنديروا 2 دلتا بليس. واحد قال لي علاش ما تمشيش للهيدروجين وتدير ليه دلتا ديال 2 بلس؟ ما تنديروهاش، ممنوع دير ديما تنديروا اما دلتا بلس اما دلتا موان. اذا كاين اللي هازين يديهم، مازال ما غنعطيش الكلمه تنكمل، سمحوا لي. اذا هذه القضيه ديال 2 دلتا بلس ممنوعه. هاد لا موليكول يلفو لا بروندر باركر وستزيد. موليكول اخرى ديال السي او 2 تعطي لي موليكول تري امبورطونت، لو ديوكسيد دو كربون، ثاني اكسيد الكربون. كور ديال ترونكوما كاين جوج اكسجينات، تيكون واحد هنا تيكون واحد هنا، الكربون الوسط، 2 ليزون هنا 2 ليزون هنا. استاذ علاش ما درتيناش بحال هكا؟ ماشي انا بديت نصايبو صحاب القضيه تنديروا كوا
هذا راه داك الشيء العام اللي فات الارض ديالو. الله يجازيكم بخير، لان على حس كاين شي واحد دابا قلبو تيضرب يقول اش هادشي، واش انا دابا شي نعقل عليه؟ لا خص تعقل عليه، راه غادي يعطيك في الغلط، ما غادي ما ندير لك لا تعقل عليه. وسيدو كيفاش تصايب ما قاريش ربما جهه مشترك، اذا تي اوبليجي ودي انك تحفظو. سالينا اجيو نشوفو بليس موان اش تيعطي الاكسجين موان يا استاذ، ها هي اش تيعطي الاكسجين موان استاذ، ها هو. وإلا هذا عطانا موان هذا اش غادي يعطي بليس. ولكن رد البال، راه عندك ولدي دو شارج نيجاتيف، اذا خصك دير دو شارج بوزيتيف. واستاذ تزيد واش كاين شي مثال اخر؟ كاين اسيدي NH 3 سي سكون ابيل لامونياك. واستاذ كي تكون لا فورميل ديالو تكون بحال هكا ان ثم واحد الاش هنايا ثم وليداتي الله يجزيكم بخير واحد الاش هنا ثم اش هنايا. خاصك تحفظها بهذا الشكل هذا. انا عاود كلام اللي هازين يديهم، كاين كلام كثار من بعد نشوف. غادي نمشيو نصايبوا لي شارج. اش قلنا؟ الهيدروجين تيعطي بلوس، الهيدروجين تيعطي بلوس، الهيدروجين تيعطي بلوس. ايوا فهموني، خاصك تزيد هنا دلتا، خاصك دير دلتا، خاصك دير دلتا. الهيدروجين شوف غادي نكتب لكم اللي مهمين الله يرحم والديكم. الهيدروجين تعطي بلوس، لو كلور تعطي موان، الاكسجين تعطي موان، لازوت تعطينا موان. هادشي كلشي العام اللي فات. الا كانت عندي هنا بلوس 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 هنا شكون موان، غادي ندير دلتا موان. ولكن كاين ثلاثه ديال لي بلوس، هذه غنضربها في شحال؟ في ثلاثه. هاد الاشكال اللي رسمت هنا سميتهم لو موديل دو لويس ديال لي موليكول. واستاذ زين واش كاين شي حاجه اخرى؟ كاين لا موليكول ديال H2 خاصك تحفظها بحال هكا HH. لا موليكول ديال O2 كوم سا OO. لا موليكول ديال N2 NN كوم سا. راه ملي غادي نمشيو ان شاء الله للكود راه غادي نعطيكم لواحد الورقه فيها لي موديل موليكولير. واستاذ دابا هنا فين بلس فين موان، حضروا راسكم هنايا. الهيدروجين اش قلنا؟ تعطينا قلنا بان الهيدروجين تعطي بلس ياك. انا متيقن دابا كاين اللي غادي يجي يدير هنا بلس ويمشي لهذا ويدير ليه بلس. لا يمكن ان شي موليكول تتلاقى فيها بلس مع بلس، ما كاينش هادشي. ديما كاينه نقول الا كاينه بلس كاينه موان. هاد النوع تاع لي موليكول اللي فيهم لو ميم اليمون ما كاين لا بلس لا موان. تاهلا لو ميم اليمون ني بلس ني موان، لو ميم اليمون ني بلس ني موان. فين ما عطيك الاستاذ شي موليكول فيها هنا كاين الازوت وهنا كاين الازوت بحال ما كاين لا بلس لا موان. باش تبان لك اودي بلس وموان خاص تكون لا ديفيرونس. باش تبان لك بلس وموان خاص تكون عندك لا ديفيرونس في ليزاتوم. لاطوم اللي هنا ما يكونش بحال اللي هنا، عاد غادي تكون بلس وموان. هادشي اللي كتبت هنا الله يجزيكم بخير il faut l'apprendre par cœur. المساله المواليه، المساله المواليه هي اللي مهمه عندي انا. شوف غادي نشد هاد الموليكول ديالنا، هاد الموليكولات غادي يقول لك الاستاذ اسكو لا ليزون اي بولاريزي. عقلوا مزيان، اسكو لا ليزون اي بولاريزي. غادي نبدا من الفوق هنا ونتم جاي. واش هاد لا ليزون هادي بولاريزي؟ فين لا ليزون؟ هي هاد الخط هذا، هاد الخط سميتو لا ليزون تتربط بين لي زاتوم. اشنو هي الي بولاريزي؟ معنى واش جهه فيها امبول بوزيتيف وجهه فيها امبول نيجاتيف. منين يقول لك اسكو سيت ليزون اي بولاريزي، شوف لاطوم اللي لهاد الجهه وشوف لاطوم اللي لهاد الجهه. الا شتي هنا بلس هنا مو نقول لك بولاريزي، ما كانوش قول ليه لا. اجي هاد لا ليزون هادي هنا كاينه وليداتي موان، هنا كاينه بلس دونك بولاريزي. هاد لا ليزون شوف مزيان، هاد لا ليزون جهه فيها موان جهه فيها بلس بولاريزي. عندك شي واحد يقول لي استاذ هاد الجهه فيها شارج نيجاتيف وحده الاخرى فيها دو شارج بوزيتيف، ما تيهمش. شتي تكون هنا شارج نيجاتيف وحده وتكون 50 بوزيتيف 50 كاع بولاريزي.
ماشي بولاريزي خص تكون لو ميم نومبر بوزيتيف يساوي ميم نومبر نيجاتيف، لا، واخا تكون 5000 نيجاتيف وواحد بوزيتيف بولاريزي. هادي بولاريزي، هاد لا ليزون هاد لا ليزون كامله هادي سميتها ليزون دوبله، هادي كلها فيها جهه بوزيتيف نيجاتيف بولاريزي. هاد لا ليزون هادي بولاريزي، هاد لا ليزون اللي كاينه هنايا جهه بوزيتيف جهه نيجاتيف بولاريزي. هاد لا ليزون بولاريزي وهادي، ولكن هادو سمحوا لي هاد لا ليزون وهادي ما كاين حتى شي بول، لا هادو نو سون با بولاريزي. وصار واضح. شي مره تيقول لك اسكو لا موليكول اي بولير، عرفت دابا اسكو لا موليكول اي بولير. اجوا باش تعرفوا. الا باغي تعرفوا واش لا موليكول اي بولير غنبدا لكم ديال تنقلبوا على السونتر دو غرافيتي ديال لي شارج بوزيتيف ولي سونتر دو غرافيتي دي شارج نيجاتيف. اجا نطبقوا عليكم. فينا هي لا شارج نيجاتيف كاينه في الاكسجين، تناخذوا السونتر ديالها، هذا بحال السونتر دو غرافيتي ديال الاتوم نيجاتيف، تناخذوا السونتر دو غرافيتي ديال النيجاتيف، تنرسم واحد الخط بيناتهم جوج، غير خط متقاطع. تاخذ المسطره تتقسمها على جوج، تقول لي هذا لو سونتر دو غرافيتي ديال لي شارج نيجاتيف، بحال هكا. يعني عندك دو شارج نيجاتيف جوج، كاينه وحده هنا كاينه وحده هنا. ماشي قلت لك اعطيني السونتر دو غرافيتي ديال هذه، لا ماشي ديال هذه، لا ديالهم جوج. تاخذ السونتر دو غرافيتي دابا، السونتر دو غرافيتي ديال هذا، تدير المسافه بيناتهم تتقسم على جوج. علاش على جوج؟ لي ميم زاتوم. هذاك هو السونتر دو غرافيتي، هذا سميتو السونتر دو غرافيتي ديال لي دو شارج نيجاتيف. طيب استاذ، فين هو السونتر دو غرافيتي ديال البوزيتيف؟ عندي ان سول اتوم، عندنا ان سول اتوم اللي كاين، تنمشيو للسونتر ديالو تنكتبوا فيه جي بلس، نطلعوا للفوق. شحال عندي من بوزيتيف واحد تنشوفوا له السونتر ديالو تنقول ليه جي بلس. شحال عندي من نيجاتيف واحد لو السونتر ديالو تنديروا جي موان. هبطوا لتحت. شكون هو اللي بوزيتيف؟ الكربون بوحدو، بوحدو تنجي الوسط ديالو، لا تنقول ليه جي بلس. استاذ فين هو الجي موان؟ ردوا البال. عندنا دو زاتوم نيجاتيف جوج اللي كاينين، كاين واحد هنا وكاين واحد هنا، دابا ولاو جوج. فين غادي يجيني لو سونتر دو غرافيتي ديالو؟ تنرسم واحد القطعه المستقيم بيناتهم جوج، تناخذوا المسطره تنشوفوا النص، ثقوا بيا بان تيجي مع هذا كونفوند، هذا لو سونتر دو غرافيتي بوزيتيف. اجي نشوفوا هذه، كاين اتوم نيجاتيف واحد، تنشدوا السونتر ديالو تنديروا ليه جي موان. اتونسيون في البوزيتيف النوع عندي دابا ثلاثه اللي كاينين، ثلاثه ردوا البال. كاين واحد البوزيتيف هنا، كاين واحد البوزيتيف هنا، كاين بوزيتيف هنايا. عندك ثلاثه النقاط في الفضاء، وحده هنا وحده هنا وحده هنا. فين هو السونتر ديالها؟ في لي ماتيماتيك لو سونتر تندير واحد القطعه متقطعه لهنا، قطعه متقطعه لهنا، قطعه متقطعه لهنا، وما تنحكروش تقريبا الوسط هنا. ماشي غادي تجيب هذه 4 سنتيمتر، نو راه هي في ميزانك خويا. هنا لو سونتر دو غرافيتي ديال ماذا؟ ديال لا شارج بوزيتيف. بالنسبه لهنا ما كاين لا بوزيتيف لا نيجاتيف. واش لا موليكول الي بولير؟ عقلوا مزيان، الله يبارك لكم عندكم قاعده. الا كانت جي بلس ديفيرون دو جي موان تنقولوا لا موليكول الي بولير. الا كانت جي بلس كونفوندو افيك جي موان تنقولوا ني با بولير. تشوف الجي بلس تشوف الجي موان، بانوا لك مطابقين نون بولير، بانوا لك سيباري بولير. تعال واش جي بلس هنا اللي كونفوندو افيك جي موان؟ نون ستيب، هذه سي اون موليكول كوا بولير. Très bien. Tel, est-ce que G plus est confondu avec G moins? La molécule au stade polaire. Est-ce que G plus et G moins, est-ce que G plus et G moins confondus? Oui, molécule non polaire.
طلعوا الفوق. Est-ce que G plus et G moins confondus? Non. Molécule polaire. هادو ما تنهضروش على بولير، هادو نون بولير راه ما كاين حتى شي حاجه. اذا بدا يقدر يقول لك اسكو لا موليكول بولير، اسكو لا موليكول ني با بولير. كيف هاد لا بارتي عطيتها ما فيها الكفايه. ولكن الاستاذ يقدر يزيد يسول شويه في القسم. هاد القضيه ديال بولير نون بولير واش عرفتوا علاش تليق؟ انا نقول لكم علاش تليق. سمعوا مزيان. راه يجي يسول كيقول لك عندنا مثلا واحد الاناء فيه الماء لو، غادي ندوبو فيه HCl، غادي ندوبو فيه NH3، غادي نزيدو ليه H2. وغيسولك est-ce que l'eau peut dissoudre HCl? Est-ce que l'eau peut dissoudre NH3? Est-ce que l'eau peut dissoudre H2? القاعده شنو هي؟ الا بغيتي لو يديسو ليا شي حاجه شي اكس، خزات اكس هذا كون بولير. الا كان هذا بولير غيدوب، ما كانش بولير ما غاديش يدوب. اش قلنا في HCl؟ سي اون موليكول بولير. هذه سي اون موليكول بولير. NH3 سي اون موليكول بولير. H2 ماشي بولير، H2 نون بولير. اذا شنو؟ هذه اللي بولير غيدوبها الماء، هذه بولير غيدوبها الماء، ولكن داك اللي نون بولير ما تدوبش في الماء. الا درنا سي او 2 في الماء، سي او 2 اش قلنا في سي او 2 لا موليكول سي او 2 نون بولير، اذا ما غاديش يدوب. نقدروا نديروا تجربه في الدار. خذ واحد الاناء في الماء، خذ واحد التيوس قاد صوتك ودير ملي تدير تنسى الهواء، ملي تدير تديكاجي سي او 2، تديكاجي سي او 2 صافي دير كوا. هذاك السي او 2 اللي انت ديكاجيتي داز الماء، علاش تيخرج على شكل فقاعات؟ لان ما تيدوبش. اذا السي او 2 لا يذوب في الماء، وبالتالي فالماء لا يذيب لي موليكول نون بولير، لان السي او 2 سي با اون موليكول بولير. هاد لابارتي طبقتها مشات. فوالا لابارتي الثانيه بقاو لي دو بارتي، الله يعاونكم دو بارتي. لابارتي الثانيه بقات نصف ساعه ان شاء الله. باغي نتكلم الدراري الله يجازيكم بخير على لي زيون. دابا خليو لي موليكول لي زاتوم دابا، باغي نتكلم على لي زيون دابا. غنتكلموا على لي زيون. كاين واحد الجدول غادي نعطيه لكم في ليكول فيه لي زيون بوزيتيف السميات ديالهم، ولي زيون نيجاتيف السميات ديالهم. فوزيت اوبليجي تحفظوا، ما كاينش اللعب، ما كاينش اللعب. غنعطي امثله. لاطوم d'aluminium تيعطينا ايون Al3+، تحفظ ماشي اللعب. لو فير تيعطينا اما Fe2+ ولا Fe3+، تحفظ. لو زنك تعطينا Zn+ ولا Zn2+، بصفه كثيره Zn2+، تحفظ. لو فير لو زنك الى اخره. الاكسجين تعطينا O2-، تحفظ. لو مغنيسيوم تعطينا Mg2+، تحفظ. بلا ما نكتب لكم هذا الشيء، لان غنعطيكم جدول قدامي ها هو، الكاميرا غتصوروا كاين هنا هو حتى نفرقوا لكم ان شاء الله. شتي الا ما حفظتيه تلعبوا بالنار. ناري يوسف تلعبوا بالنار. والاستاذ فين تنحتاجوه؟ غير يجي غدا الاستاذ يقول لك كتب لي الصيغه ديال هذه المركبات: كلورير دو فير 3. هذا واحد المركب ايون. او سيدي كتب لي ليكسبريسيون ديالو. منين تبغي تكتب ليكسبريسيون ديال العام اللي فات في فرانكو، انا اش نديرو؟ تنقبطوا الكلمه الاولى كلورير وتنكتبوا الايون ديالها. هو الايون ديال الكلور خصكم تحافظوا. ايون ديال الكلور Cl-. راه الا ما حفظتوش هذا الشيء راه ما غاتجاوبش. لو فير 3
تنديروا ليه اف او شتي 3 هذه تتعدي 3 بلس. وإلا غلطتي في ليزيام مش كلشي، خاصك تحقق التعادل الكهربائي. تعادل كهربائي صافي ديالكم. عندك هنا 3 ديشارج بوزيتيف، حتى هنا خصو يكونوا 3 ديشارج نيجاتيف، وانا عندي غير وحيده كنضربو في 3. يقول لك عطينا الصيغه ديالو، الصيغه ديالو تجي لهنا تدير واحد الفاصله، ولا بلا فاصله بلا جوج لان فاهمين. في اليسار تنبداو بالبوزيتيف، في اليمين تنديرو النيجاتيف. هاد 3 بلس ما تتكتبش، هاد موان ما تتكتبش، ولكن هاد الكويفيسيون تيهبط لتحت. الصيغه ديالو اف او سي ال 3. واستاذ زيد شي مثال اخر استاذ؟ واخا سيدي. اوكسيد دو مغنيسيوم، اوكسيد المغنيسيوم، والله ما تعرف الايو ولا تصاوبتي. اوكسيد هو الاكسجين او دو موان، تحفظ. لو مغنيسيوم ام جي دو بلس، تحفظ الصيغه ديالو. من هاد الجهه صافي نديرو البوزيتيف ام جي. اولا بعد التعادل الكهربائي هنا عندنا دو نيجاتيف دو بوزيتيف، اذا دازت المساله بسلام، كاين حتى مشكل ما غنزيد حتى حاجه، غادي نزيد غير الثقه. ام جي شكون ثاني او. هاد دو بلس ما تتكتبش، هاد دو مو ما تتكتبش. الصيغه ديالك غادي نزيد واحد 3 الامثله، لان ابري غادي نصيفط لكم السلسله راه فيها الرابع، وإلا فهمت هادشي اللي درت غتخرج كلشي، لان لو برينسيپ كيكونت ماشي الكميه فقط حفظيه. خاصك تفهم هادشي اللي درت هنا، خاصك تفهم. واستاذ عطي شي مثال، واستاذ يكون قاس شويه، ما كاين حتى مشكله. وزيد اوكسيد نو سلفات دو سلفات d'aluminium. جا قال لك اخويا سلفات d'aluminium، يلاه كينديروا ليه. اولا بعد هذه الكلمه غتحصل فيها شكون اسيدي هذا الايو اللي سميتو السلفات. كور ديال طرون كومون اس او 4 موان اي 4 2 موان، سمحوا لي. يس الالومنيوم ال 3 بلس. ما تعرفش هذا مشى كلشي. عرفتي اش غادي لك في الفرق؟ غيقول لك مثلا اون ديسو سلفات d'aluminium في الماء. السؤال الاول اكري ليكواسيون دو لا رياكسيون، من وراها 6 اسئله. خسرتي الاول مشى كلشي. نقول لك يلاه 3 ديشارج بوزيتيف، وهنا عندي جوج ما مقادينش، غنضرب هنا في جوج باش تعطيني 2 فوا 3 شحال هي 6. هذه غنضربها في 3 باش تعطي 3 فوا 2 6. انا قديتها الصيغه ديالو. البوزيتيف غيدوز هاد الجهه ال، الكويفيسيون غادي يهبط لتحت. صافي ساليت الشحنه الماء. دوزوليا الاخر حضروا راسكم، غدير اس او 4 على درت اس او 4. هاد الموا ما غديرش، الكوفيسيون غادي يهبط لتحت. هذه فيها دو ريسك، غتقراها اس او 43. تنفضل دير واحد القوس هنا باش تعزل 3 وتجي الصيغه تضحك. نعم استاذ مزيان. مثال اخر بلا ما نعطي امثله اخرى باسكو فهمتي المنهجيه. ملي غنلوح لكم ابري ان شاء الله السلسله غادي نعطيكم واحد 5 امثله اخرى تصايبوهم لي. اوكي الفقره ما قبل الاخير، الفقره ما قبل الاخير، نقراو ساعه اللي فاتت. الفقره ما قبل الاخير غادي نجيو سيدي نقول لكم عندنا واحد الاناء فيه الماء، فيه لو خمسه، غادي نكبوا فيه واحد المركب ايوني الى السالب. شديتي الملحه درتيها في الماء. الى سولتكم اش غيوقع الى شديتي الملحه درتيها في الماء، كلشي غادي يقول تدوب استاذ تدوب استاذ تدوب. عرفت تدوب.
ولكن كون شفتيها بالميكروسكوب الالكتروني غتقول الاستاذ واه دارت على 3 المراحل. خصك تعرف 3 المراحل اجي تفهمها. اولا بعد الملحه، الا شفت الملحه مازال ما دارهاش في الماء، الا شفتيها بالميكروسكوب الالكتروني باش عرفتي الشريف كي تتبان على شكل سبحان الله العظيم اللي خلقها مكعبات بحال هكا، مكعبات كونصا بحال هكا. تيكونوا هنا ايونات، فهنا واحد عدد الايونات هنايا، والاخرين سبحان الله العظيم كيكونوا بحال كيكون هنا وهنا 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 مشدودين بحال هكا. كلكم درتوا هادشي في الكريستال. هذا سميتو البناء البيلابي، لا ستركتور كريستالين. يعني ان الى سي ال est formé des atomes répartis selon واحد النظام ديال مكعب. هادشي ما تحفظوش. هاد الايونات هادو بحال اللي قلتي لاصقين، بحال هذا لاصق وهذا لاصق، هذا يعني كل ايون شاد بلاصتو لاصق. ملي كتشد هذا ديرو في الماء اش تيوقع؟ هاد الروابط يتهرسوا. سميتو ظاهرة اش؟ يلاه سميتو ظاهرة التكسير، ظاهرة التفكك. يتفكك المركب، لا ديسبيرسيون. ولا كل استاذ واش تيسميها؟ المركب تيتفكك. اشنو هو تيتفكك؟ هذوك الايونات اللي كانوا لاصقين تيتفككوا في الماء بحال شي واحد جاب الصندوق تاع الحوت. فهم مزيان، الصندوق ديال الحوت عامر الحوت، شدوه يا خويا في البحر، ها هو فك الحوت. كل حوته غتمشي للحوت. اذا غتلقى واحد الا بلس هنا، واحد سي ال موان هنا، واحد الا بلس هنا. دابا هاد الا بلس والسي ال موان كانوا مجموعين في ذاك المركب، شويه هو يتفكك. هذه المرحله الاولى، التفكك، ديسبيرسيون. ولا ربما ديروا مصطلح اخر. الحاجه الثانيه، شفتوا هاد الايونات هادو دابا ملي تيتفكوا سبحان الله العظيم تيدور بهم الماء، لو تيبقى يدور به لو. كيقول لك الاستاذ chaque ion est entouré par les molécules ديالو. هادشي راه ممكن تشوفوا بالميكروسكوب الالكتروني. chaque ion est entouré par les molécules. اذا الظاهره الاولانيه هي التشتت، الديسبيرسيون. الظاهره الثانيه هي ان كل ايون يحاط بالماء. بالفرنسيه chaque ion est entouré par l'eau. C'est ce qu'on appelle la solvatation. ولا تنقولوا les ions sont à queue. انا نتيق الاساتذه اللي كتبوا لكم هنا انا بلس وتيجيو لتحت تيديروا اكو. فينومين دو سولفاتاسيون هي ان الايون محاط بالماء، والماء سي ان سولفون. الا كان لو سي ان سولفون، اذا السميه الظاهره على حسب سميه سولفون، سولفاتيشن، سولفاتاسيون. اذا الايون il est entouré par l'eau، l'eau est un solvant، donc c'est un phénomène de solvatation. وباش نعبروا تنديروا اكو. هاد اكو الصهيونيه في اكوا، اكواتيك، اكوا، اكواريوم. الاكواريوم اللي تنديروا فيه الماء وتنديروا فيه الحوت. اذا ما نشوف هنا اكو صافي دير كوا ان محاط بالماء. شكون الظاهره الثالثه؟ لو كانت العين ترى سترى هذا البناء ينهار، شفت؟ سترى ان الماء يحيط بالايونات، وبعد ذلك سترى الايونات تسبح في الماء. تسبح الايونات تسبح في الماء ومحاطه بالماء. تسبح هي تتشتت، تتشتت. كاين ظاهره التفكك، تميل هي السولفاتاسيون، والتشتت. هادشي تشوفوا كل الاسئله لكم ماشي مشكل. البارتي الاخيره 10 دقائق. اوكي، البارتي الاخيره ركزوا مزيان. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، ركزوا معايا مزيان في البارتي الاخيره. غادي نجيو اسيدي ندير واحد التجربه. اشنو هي؟ عندنا هو هذا الماء. عندنا هنا كميه ديال الماء. غادي نجيو اسيدي غادي نخويو فيه واحد المركب ايوني، كلورور الحديد الثالث. كلورور، لو كلورور صبروا معايا ربع ساعه ديال لو فير 3. هذا المركب سي مركب ايوني تيقولوا في التبادل. اش غيدير؟ غيدوب وفي الاخر غادي يعطيني سوليسيون. اذا غادي يعطينا واحد لا سوليسيون معينه. اول سؤال اش غيقول لك؟
écrire l'expression ديال عطيني لا فورمي ستاتيستيك هي لا فورمي ستاتيستيك ديال المركب المذاب. لا فورمي ستاتيستيك هي لا فورمي ديال كلورور ديال فير 3. عطيني لا فورمي ديالو، الفورمي ديالو ستاتيستيك. ملي تنقولوا كلورور ديال فير 3، شكون هو كلورور استاذ؟ سي ال موان. شكون فير 3؟ اف او 3 بلس. لا نوتراليتي الكتريك. 3 ديشارج بوزيتيف ضرب هذا في 3. هذه ماشي هي لا فورمول ستاتيستيك، سي فو مازال. لا فورمول ستاتيستيك غدير اف او، الشارج ما تكتبهاش، كاين لو كلور اللي هو السي ال، الموا ما تكتبوش، وكاين واحد 3 هنا غتجي لتحت السي ال 3 هي اللي كنت نتكلم عليها قبيله، اللي سميتهم لي فورمول ستاتيستيك. فوالا سالينا والله تخسر هنا التمرين كامل. السؤال الثاني غيقول لك اسيدي كتب لي ليكواسيون ديال لا ديسوليسيون دو مركب. ليكواسيون اش تنكتب؟ تنكتبوا بان اف او سي ال 3 ها هو زدناه مع الماء. هنا كاين 3 الانواع الاساتذه في هذا الشيء. كاين استاذ تيقول لك لا ديروا هنا زائد اش دوزو، كاين استاذ تيقول لهم لا ما ديروا غير اف او سي ال 3 ديروا سهم ديروا اش دوزو. كاين استاذ اخر تيقول لهم غتكتبوا اف او سي ال 3 ديروا سهم كتبوه نارو. كلشي بحال بحال، كلشي بحال بحال. كتب اللي بغيتي ما كاين حتى مشكل على حسب الاستاذ ديالك، غير فهم اش غيوقع. شتي هذا المركب هذا راه ايون مزيان درتيه في الماء، لا باش غيدير ليه؟ غيهرسو فقط صافي، غير غادي يهرسو. بحال انا غنشد الستيلو وغندير ليه الطق غادي نهرسو. غادي نهرسو لاش؟ الايونات اللي فيه. شكون هما الايونات اللي كاينين هنا؟ كاينه وليداتي اف او، يلا درناها قبيله. كاين اف او 3 بلس. زيد شكون الايون اللي تيكون هنايا؟ سي ال موان، هو سي ال موان، ولكن كاين المعامل 3 غندير ليه هنا 3. نفس الاجوبه في هذا الشيء كامل، هادو يتكتبوا هنا ويتكتبوا هنا. نفترضوا مثلا دير لي كتب لي المعادله ديال هذا ال 2 اس او 4 3 ودرنا ليه اش دوزو. قال لك يلا صيبوا لي. خاصك دير واحد الحاجه، شكون هنا ال؟ خاصك تكتب هنا بعدا ال وتكتب الايون ديالو تكون حافظو ال 3 بلس وستة. شكون خونا للوسط هنا؟ اس او 4. خاصك تكتب اس او 4 تكون حافظ لا شارج ديالو 2 موان او 6. ولكن ال راه فيها جوج، خاصك تضرب هنا في جوج. اس او 4 فيها شحال؟ 3، خاصك تضرب في 3. وها هي المعادله. كلشي على الايونات، ولكن ضروري تنزيدوا هنا اكو ونزيدوا اكو ونديروا اكو ونديروا اكو. لا مام جي دي ابري. نكملوا وليداتي وديك الساعه شوف حاولوا تكونسونطراو معايا، عافاكم على سميتوها، تكونسونطراو معايا الكولار ديالك والله وتخسر ليكواسيون تمشي عليك كلشي والست صافي مزيان. درتي المعادله اجي خاصك تفهم الان واحد الحاجه. شتي هذا المركب اللي هنا ملي درتيه في الماء راه تفكك عطانا الايونات هذو. اذا هنا غيكونوا ماذا؟ ايونات كوا اف 3 بلس، وغيكونوا ايونات ماذا؟ ايونات سي ال موان. بقاو لي جوج اسئله. غيقول لك اسيدي خرج لي لا كونسونطراسيون مولير دو لا سوليسيون. اللي عنده شي مشكل في الويفي يمكن يخرج يعاود يدخل. الدنيا هانيه ماشي مشكله، يمكن تخرج تدخل ماشي مشكله او ندخل هانيه. الا كاين اشكال خرج او دخل. دونك اش قلنا؟ بغينا لا كونسونطراسيون مولير. اشنو هي لا كونسونطراسيون مولير دو لا سوليسيون؟ سي لا كونتيتي دو ماتيير ديفيزي بار كوا بار لو فوليوم. كونتيتي دو ماتيير سور لو فوليوم. شكون هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا؟ شكون هو هذا المركب هذا؟
هذا هو اف او سي ال 3. ملي تنجيو للتمارين تيقول لكم اون ديسو واحد لا ماس معينه، مثلا غيقول لي اون ديسو الماس مثلا ديال 5 غرامات، غادي ندير هنا لا ماس ديال من اف او كوا سي ال 3. لا ريلاسيون ديال لا كونتيتي دو ماتيير شكون هي؟ لا ماس سيغ لا ماس مولير ديفيزي بار في. غنعطيك لا ماس، غنعطيك لا ماس مولير، غنعطيك في، تدير الحساب ديالك. مثلا لقيتي 10 أس ناقص 3 ماذا؟ مول بار لتر. كلكم تعرفوا تخرجوا لا كونسونطراسيون مولير بلا سوليسيون. كاين اللي ما عرفهاش. الجديد سمعوا الجديد. كاينه واحد لا كونسونطراسيون جديده تتسمى لا كونسونطراسيون افيكاس ولا لا كونسونطراسيون افيكتيف، ولكن ديال من؟ ماشي ديال لا سوليسيون، ديال لي زيون اللي في لا سوليسيون، شي حاجه جديده. لا كونسونطراسيون افيكاس ما تنقولوش لا كونسونطراسيون افيكاس دو لا سوليسيون، لا، تنقولوا لا كونسونطراسيون افيكاس ديال لي زيون. شكون هاد لي زيون هادو؟ هما هذا مع هذا. اذا كاين لا كونسونطراسيون افيكاس ديال اف 3 بلس وكاين لا كونسونطراسيون افيكاس ديال سي ان موان. والسته شنو هو الرمز ديالها؟ ما تنديروش السي ممنوع، تنديروا المعقوفه ديال ماذا؟ اف 3 بلس، وتنديروا المعقوفه ديال من؟ ديال سي ان موان. يطلب منك لا كونسونطراسيون مولير دو لا سوليسيون. اش غدير؟ ما ديرش السي، راه قريناها في الدرس اللي داز، ماشي قديم، ماشي غريبه علينا، ولكن الجديد هي لا كونسونطراسيون افيكاس ولا افيكتيف ديال من؟ لي زيون. ما كاينش السي، تندير المعقوفه. والسي كي تنديرو نحسبوها حتى هي عندها العلاقه ان على في، بحال هذا ان على في، نفس الشيء ان على في. ان ديال من؟ كميه الماده ديال اف 3 بلس، كميه الماده ديال من؟ ديال سي ان موان، يعني نفس لا فورمول، نفس لا فورمول. غير هنا تنديروا لا كونتي دو ماتير ديال السوليدي هذاك اللي دوبنا، ولكن هنا تنديروا لا كونتي دو ماتير ديال من؟ ديال اي. متفقين استاذ؟ الوحده ديالها هذه مول، هذه لتر، هذه مول، هذه لتر، حتى هما كيكونوا بالمول فوا لتر موان. ولكن الجديد والمهم اللي خصكم تعقلوا عليه، كاين علاقه بين هادو وبين السي. غنعطي لكم طريقه بسيطه، كاين طريقه بسيطه غادي نعطيو سيدي بواحد الطريقه بسيطه. جمال يلا كملنا جاي، ما كاين مشكل يا جمال، يلا جاي مرحبا، كاين مشكل. غنعطيك طريقه بسيطه تبعوا مزيان الله يرضي عليكم. غادي نعاود نكتب لكم هنا سيل فو بلي. شوفوا قلنا لا كونسونطراسيون دو لا سوليسيون هي لا كونتيتي دو ماتير ديال سوليتي اف او سي ال 3 divisé par le volume de la solution. La concentration effective de F3+, il y a la quantité de matière de F3+ sur V. La concentration effective Cl-, il y a la quantité de matière de Cl- sur V. واحد الطريقة بسيطة جدا باش نلقى واحد لا ريلاسيون بين لا كونسونطراسيون افيكتيف ولا كونسونطراسيون مولير. تبعوا شكون هو الكوفيسيون اللي في ليكواسيون هنا؟ هنا لو بحال ما تندخلوش ما عندناش يضرب. كوفيسيون 1 كوفيسيون 3، واحد العلاقه درتوها في السانكيام، واحد العلاقه درتوها في طرو كومان. تنديرو كونتيتي دو ماتير ديال اف او سي ال 3 ديفيزي بار لو كوفيسيون 1. ما تقوليش ما درتيهاش، تحفظها سالينا، تحفظها. كونتيتي دو ماتير هذا سيغ 1 كنديرو ايكال لو ما كيدخلش. علاش؟ لان الماء غيذوب ليا المركب، ما عمرك تدخل لو. شكون ثاني اللي من ورا تما؟ تنديرو ان ديال اف او 3 بلس سور كوفيسيون 1.
اش كاين هنا زائد فتديروا الزائد نو كديروا ايكال كميه الماده ديال سي ال موان سور 3 هذه طرون كومون فين ما نعطيك شي معادله غادي دير كونتيتي دو ماتير ديال هذا الكوفيسيون تيساوي كونتيتي دو ماتير ديال هذا الكوفيسيون تيساوي كونتيتي دو ماتير ديال هذا الكوفيسيون جميع المعادلات عرفت اش غدير غادي تشدوا هذه المتساويه قسم كلشي باغ في باغ في كامل اشنو هي هذه هي سي هي ان اف اس ال 3 سور في اذا ان اف اس ال 3 سور في غنضرب لها سي ساهله ايكال شوف الكتابه الثانيه بقات ان اف 3 بلس سور في شكون هي ان اف 3 بلس سور في هي المعكوفه ديال اف 3 بلس هي لا كونسونطراسيون افيكتيف ديال اف 3 بلس زيد كاين تساوي هاد الاخراني ردوا لي البال شوف كاين واحد الكوفيسيون 3 تكتبوا شكون اللي بقى لينا بقات لي ان سي ال موان سور في شكون هي ان سي ال موان سور في هي المعكوفه ديال سي ال موان اذا غنجي نحط لك هنا المعكوفه سي ال موان ماذا نلاحظ تلاحظوا بان التركيز اف او دو بلس هو سي انا غنكتبو هنا اذا لا كونسونطراسيون افيكتيف تاع اف 3 بلس هي سي وإلا قبضتي هذه وقبضتي العلاقه الثانيه ودرتي جوج الوسطين طرفين اش غتعطيك التركيز الفعلي تاع السي ال مو هو الا درتي هذا غيعطيك السي في 3 هي ماذا هي 3 وكاين اساتذه تيقولوا لكم في القسم واحد الحاجه هذا الشيء ما ديروش ما ديروش واش غنديروا يقول لك دير واحد اللعيب تيقول لك كتب لي المعادله هي الاولى تنديروا اف او سي ال 3 غادي يذوب في ماذا في الماء غيعطينا سيدي اف او 2 بلس عفوا 3 بلس سمحوا لي بلس كوا بلس 3 سي ال موان كاين كوفيسيون تيقول لك مباشره الخدمه اللي درت انا انت ما ديرهاش مباشره غتقول لك لا كونسونطراسيون افيكتيف اف 3 بلس ايكال لا كونسونطراسيون سي ال موان ايكال تيقول لك دير السي مع السي ولكن قدام السي زيد الكويفيسيون شكون هو الكويفيسيون اللي مكتوب حدا اف 3 بلس 1 تدير هنا 1 شكون هو الكويفيسيون اللي حدا سي ال موان 3 تدير 3 نفس لا ريبونس ديريكت نعطي واحد مثال اخر صافي هو باش غادي نختم الله يعاونكم غادي نبدل لكم دابا المركب هانت شوف اف او 2 اف او 3 اس او 4 مثلا 2 ولا حيد هذه لان غنعطي شي حاجه اخرى جديده اش 2 اس او 4 غنديرو سيدي في الماء اش قلنا قبيله غيتفكك الايون موجب والايون سالب راه ما يمكنش يتفكك الجوج موجب وثلاثه سالب ما يمكنش كاين واحد هذا اش غيعطي بعض ليليمون هيدروجين كدير اش حافظ الشحنه كي كتكون بلس شكون اللي غيتبعوا اس او 4 اش قلت لك قبيله حفظوا اس او 4 ولكن اس او 4 دو موان شكون الكوفيسيون اللي كاين في اش كاين 2 خصك تضرب في جوج اس او 4 دو موان ما فيه حتى حاجه هو والو خليت اس او 4 دو موان صافي الاستاذ مزيان كاين دو شارج بوزيتيف نيجاتيف غنقول لك اعطيني لا كونسونطراسيون افيكتيف تاع اش بلس اعطيني لا كونسونطراسيون افيكتيف تاع اس او 4 دو موان كاين استاذ دابا غيقول لك كتبها نيشان عرفتي شنو نيشان غدير السي مع السي اش بلس كاين كوفيسيون 2 عطفتها هنا غدير 2 اس او 4 دو موان كاين كوفيسيون غدير ان سي وانت اش كيتجاوز كاين اساتذه تيقولوا لكم ديروا الطابلو دافونسمون ديال السانكيم يمكن لا سيدي هادشي ما نقبلوش منك دير الطابلو دافونسمون عافاكم الا كنتو درتو عند لي بروف ديالكم طابلو دافونسمون ديرو
ما درتوش نخليه ابري. اللي داروا في القسم يهز يديه. الا كاين شي واحد وليداتي دار طابلو دافونسمون افاكم، الا كان شي واحد في القسم هذا الاستاذ داروا طابلو هزوا يديكم. هز مالك توفيقي هذا اصنعي سير. لا، واش درتو الطابلو دافونسمون فندرس على النيت في لي سوليسيون الكترونيك. وي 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 كاينين. صافي غادي نزيد واحد جوج خصني نديرو ضروري باسكو يمكن نخلق لنا مشاكل. اذا سمحوا لي غادي نديرو ضروري، راه كاين كلام اللي داروها خصني ندوزو ضروري ضروري. باقي سيتي بسم الله. المعادله هي اف او سي ال 3 دي سوليسيون في اج دوزو عطاتنا كوا اف او 3 بلس زائد كوا 3 سي ال موان ا كو قال لك اسيدي الاستاذ لا سيدي دير لي الطابلو دافونسمون. مرحبا نديرو. غادي نعطيه اون بريف، ولكن غنباسي لكم ابري واحد لا فيديو اللي فيها الطابلو دافونسمون اون ديتاي فيها 40 دقيقه اون ديتاي، ولكن غندوزو ماشي مشكل. تنديرو خط هكا كومسا الله يرضي عليكم. تندير واحد هنا، تندير وليدي واحد هنا، تندير وليدي واحد هنا، تندير خط هنا الاف اس سي ال 3، تندير واحد هنا باش نقسم لي برودوي على لي رياكتيف، وتندير هنا ديال هذا وهذا ديال هذا. مزيان. تنجيو هنا تنديرو تي ايكال زيرو، تي اكبر من زيرو، تي فينال. يمكن الاستاذ ما يدير هو لا زيرو لا فينال لا والو. اشنو تي ايكال زيرو؟ مازال ما ذوبناش هذا في الماء، باقي شاد اف اس. دابا الماء هو ذاك الماء عندنا ها هو، ها هو اف اس ال 3 شادو في يدي مازال ما درتوش فيه. هذا هو تي ايكال زيرو. اشنو هي التي؟ درتي الملحه في الماء. اشنو هي التي فينال؟ درت كامله صافي دارت. اش تنكتبوا هنايا؟ تنكتبوا واحد الزيرو هنا، تنديروا اكس هنا، تنديروا اكس ماكس. هادشي تحفظوا. هذا لافونسومون، هذا لافونسومون ماكسيمال، هادشي خص تحفظوا. هنا اش نديروا؟ كميه الماده البدئيه ديال اف او سي ال 3. كي تدير تحسبها عندك العلاقه ديال لاماس سور لاماس مولار. غنعطيك لاماس مولار تحسبها صافي. سير استاذ. هنا في الاول 0 0 على 0 0 لان هذا مازال ما دارش. بما ان مازال ما دارش ما يمكنش هو مازال ما دارش ويعطيني ايونات، راه خصو بعدا يذوب بحال الملحه شاده في يدي مازال ما دارتش. صافي سير استاذ. تتم تنكتبوا هنا اجتهاد ان انيسيال. انا غنسميها مثلا ان 0 ان 0 ما بغيتش نعطي لا فاليو ان 0. اش تنكتبوا تحت العام اللي فات؟ نديروا ان 0 ناقص اكس. تحفظ شكون الكوفيسيون هنا؟ واحد تدير اكس. اتونسيون هنا كاين كوفيسيون 3 خاص تحط ليا 3 اكس. حذاري هنا كاين كوفيسيون 1 داكشي باش درت انا اكس وحده. كاين كوفيسيون 1 درت اكس وحده، ولكن كاين 3 خصني ندير 3 اكس. لاكاز الاخيره ان 0 ناقص اكس ماكس. هنا اكس ماكس هنا كوا 3 اكس ماكس. جدول تحفظوا. غيقول لك الشريف حساب ليا لا كونسونطراسيون افيكتيف تاع اف 3 بلس. حسب لي هذه، ولكن فينال هي هذه. اش قلنا قبيله على التركيز شنو هو؟ ان على في. غتكتب لي هي كونتيتي دو ماتيير تاع اف 3 بلس فينال ديفيزي بار في. بخير. تكتب لي وليدي في شكون هي كميه الماده اف 3 بلس فينال. ها هو اف 3 بلس غتهبط لاكاس فينال هي هذه اكس ماكس. كتبها لي هنا جبتها من الجدول. الا قال لك اعطيني لا كونسونطراسيون افيكتيف تاع السي ال موان فينال تاعنا اش غنديروا؟ كميه الماده السي ال موان فينال سور في.
غادي نخليه في هنايا. شكون هي كميه الماده ديال سي ال موان في ليطا فينال 3 اكس ماكس؟ واش كيفاش تيدير؟ تعطيك لا فالور دو في مثلا 2 لتر. المشكل اللي بقى لك انت ولدي هو ماذا؟ هو اكس ماكس. سمعوا مزيان اكس ماكس كي كنديروا ليه اكس ماكس. الا بغيتو تخرجوا ليا لا فالور ديال اكس ماكس الله يرضي عليكم اكس ماكس. دابا هاد اف او سي ال 3 شوفوا مزيان اف او سي ال 3 في ليطا فينال اش غيوقع ليه؟ سيذوب كليا. سمعها مزيان. راه هاد الامور كيفاش قلنا هنا مازال ما دارش. هنا شنو تيدوب؟ هنا داب كامل، يعني في ليطا فينال يذوب كليا. اشنو هو يذوب كليا؟ يتفاعل كليا. اشنو يتفاعل كليا؟ ما بقى منه والو. اشنو ما بقى منه والو؟ متفاعل محيط. اشنو محيط؟ رياكتيف ليميتون معروفه في الساكن، ما يبقى منه والو، ما يذوب كامل. شديتي الملحيه هذه درتيها في الماء واحد الوقت دابت كامله، تقول يا دابت كامله. ايوا هذيك هي دابت كامله، هي رياكتيف ليميتون. الا كانت غتذوب كامله، الا قلت لك اعطيني كميه الماده فينال ديال اف او سي ال 3، تنتكلم على فينال هنا، بما ان دابت كامله شحال غيبقى منا؟ ما يبقى والو. شكون هو والو؟ هو زيرو. دائما شفتوا هذا السوليتي هذا، هذا السوليتي هذا، لان هذا الدرس تيكون سوليتي واحد. اما كون كانوا جوج كلام اخر، كلام اخر. كون كانوا جوج هذيك هضره اخرى. تيكون واحد هذا غيذوب كامل، معنى ان هاد لا كونتيتي دو ماتير دائما زيرو. ملي كتبت انا هذا، شكون هي كميه الماده فينال ديالها؟ غناخذوا هذا نهبطوا مع لاكاس، هبط هي هذه. هذا الشيء كله اللي مكتوب هنا غنكتبو هنا. غندير ان زيرو ناقص اكس ماكس ايكال كوا ايكال زيرو، ومن ثم غنجيب اكس ماكس ديالي. شكون اكس ماكس؟ هي ان زيرو. وهذيك ان زيرو غتكون حسبتيها، لان غادي يعطيك لاماس ويعطيك لاماس مولين. وبما ان حسبتي ان زيرو اذا راك عارف اكس ماكس، غادي ترجع عوض اكس ماكس هنا، عوض اكس ماكس بلا فالور اللي غتلقاه هنا من ان زيرو، قسم على في الحاسبه عندك وحسب. والله تلقى العلاقه التقديريه اللي قلت لك. شكون هي اكس ماكس؟ ان زيرو ياك. انا خويا غادي نمشي ندير هنا ان زيرو سير. وشكون هي ان زيرو سير؟ راه هي راه قلنا قبيله. هذه شكون هي؟ غتعطيني 3 ان زيرو سير في، معناها هي 3. شكون ان زيرو سير في؟ ثاني هي صح. الطابلو دافونسمون غيقول لك ذوبنا مثلا 5 غرامات، 5 غرامات في نص لتر د الماء. راه في الجمعيه غادي نخدم معكم طابلو دافونس، ولكن انا غتنشير به. وبالتالي بما انا غنخدمو ما بقى عندي ما نزيد. ساعات ما كانش 3. تمنيت انا نعطيكم الكلمه ان